لا تملك جيشا ولا حتى قوانين عسكرية، أصغر دولة في الكوكب والمقر الروحي للكنيسة الكاثوليكية. جنسيتها تمنح بعقود عمل، وتلزم النساء على الاحتشام فيها. في قلب أوروبا، ولا تشبه بقية الدول، تاريخية بالكامل، وتصنفها اليونسكو ضمن التراث العالمي. دولة الفاتيكان أغرب دولة في العالم. حدث في القرن الأول الميلادي تأسيس الدولة البابوية في أوروبا، والتي تشكلت من أجزاء من فرنسا وإيطاليا وسان مارينو، وكانت عاصمتها روما، وعرفت حينها باسم دول الكنيسة، حيث مثلت المسيح الرومي الكاثوليك، لكن تم إحلالها في أواخر القرن الثامن عشر، ثم عادت للحياة بعد قرن من الزمن. ورغم ذلك عاشت حالة من الفوضى القانونية، حيث لم يعترف بها أحد، خصوصا بعد توحيد المملكة الإيطالية، وأطلق على البابوات الكاثوليك اسم سجناء روما. وفي ذات الوقت لم يوجد قانون رسمي للسيادة الإيطالية على أبرز مناطقها، وخصوصا سيادة الكرسي الرسولي الذي يمثل رأس الكنيسة الكاثوليكية، ليدخل البابوات في مناقشات طويلة مع الحكومة الإيطالية نتج عنها في النهاية مدينة الفاتيكان. تأسيس الدولة. في 7 يونيو عام 1929 وقعت معاهدة لاتران، التي اعترفت فيها الحكومة الإيطالية الفاشية حينها بالسيادة المستقلة لمدينة الفاتيكان وسط روما، ويكون للبابا السيادة الكاملة عليها، وذلك عند انتخابه رئيسا لكنيسة الروم الكاثوليك، حيث يتمتع بسلطات تنفيذية وتشريعية وقضائية مطلقة داخل أسوارها. ويذكر أن تلك المعاهدة قد وقعت في زمن الزعيم الفاشي موسوليني، وحينها كان فيكتور إيمانويل ملكا لإيطاليا. أما من جهة الكنيسة فكان البابا بيوم 11، وعلى إثر تلك المعاهدة ظهرت دولة الفاتيكان، وذلك بديلا عن الدولة البابوية السابقة. رقعة صغيرة. تعتبر دولة الفاتيكان أصغر دولة مستقلة في العالم من حيث المساحة، حيث تقدر مساحتها بنصف كيلومتر مربع فقط، وذلك في جيب العاصمة الإيطالية روما، على تل صغير قرب نهر التيبر، الذي يعتبر ثاني أطول نهر في إيطاليا، وتحدها بشكل شبه كامل أسوار تعود للقرون الوسطى وعصر النهضة، باستثناء الحدود الجنوبية الشرقية. لتمتلك المدينة 6 مداخل، 3 منها فقط مفتوحة للجمهور. أما من حيث تعداد السكان، فوفق آخر الإحصائيات فقد وصل العدد ل1000 فرد، ولا يحملون أغلبهم الجنسية. فعلى عكس كل الدول التي تعطي الجنسية على أساس العرق أو الولادة، فإن الفاتيكان تمنح جنسيتها على أساس العمل، فتمنحها مع بدء التعيين داخل الدولة، ومع نهاية الخدمة تصبح غير صالحة. ووفق اتفاقية لاتران، فإن فقدان الجنسية الفاتيكانية يمنح الشخص بشكل تلقائي الجنسية الإيطالية. كما توجد قوانين لا تمنح العاملين في الدولة الجنسية، ووفق مصادر رسمية فإن أغلب المواطنين في الدولة هم من رجال الدين، ويمثل حرس البابا خمس السكان فيها، ولا يوجد سوى 43 مواطنا عادي يحملون جنسيتها. يضاف لذلك العدد آلاف العاملين في المدينة، وذلك دون الاستقرار فيها، وهم من جنسيات وأعراق مختلفة، وحتى من بينهم عرب يشرفون على إذاعة الفاتيكان العربية. وبحكم وجود العديد من الأعراق، فتشاهد بالدولة العديد من اللغات، على الرغم من اعتماد الكرسي الرسولي للغة اللاتينية كلغة رسمية. وفي تلك التركيبة العجيبة من السكان والعاملين، تعتبر الفاتيكان من أغرب الدول في قانون منح الجنسية أو حتى الإقامة فيها. تحفة تاريخية. تحيط بالمدينة العديد من المباني المبهرة، وتضم بداخلها العديد من المواقع التاريخية، من أبرزها كاتدرائية القديس بطرس، والتي تعتبر موقع للحج لدى المسيح الكاثوليك، وقد شيدت في القرن الرابع الميلادي، وأعيد بناؤها مرة أخرى في القرن السادس عشر. ويصفها الكثير من الزوار بالمبنى الأكثر روعة في المدينة، فقد شيدت في الأساس فوق قبر القديس بطرس الرسول،
وتعتبر ثاني أكبر بناء ديني في العالم المسيحي. يضاف لتلك الكاتدرائية العديد من المتاحف والمعارض، والتي تضم بداخلها مجموعات فنية لا تقدر بثمن. كما يوجد في مكتبة الفاتيكان الرسولية مجموعة تضم 150 ألف مخطوطة، أغلبها من عصور ما قبل وأوائل المسيحية، ومعها 1.6 مليون كتاب مطبوع، مع عشرات الآلاف من القطع التذكارية. وعلى إثر كل التحف والمباني التاريخية، وضعت اليونسكو الدولة بالكامل ضمن التراث العالمي لها عام 1984، ولتكون بذلك أول دولة توضع بالكامل في هذا التصنيف. غرائب دولة الفاتيكان. رغم صغر مساحتها وعدد سكانها القليل، إلا أن الدولة تمتلك حكومة وتتكون من مجموعة من الكرادلة، وهم أسقف في الكنيسة الكاثوليكية، والحكومة هي المسؤولة عن انتخاب رئيس الدولة، والذي يطلق عليه اسم البابا، ويعتبر رأس الكنيسة الكاثوليكية في العالم بالكامل. واليوم البابا فرانسيس هو رئيس دولة الفاتيكان. ومع هذا فإن الدولة لا تملك جيشاً أبداً، ولا حتى أجهزة أمنية داخلها، حيث يوجد الحرس السويسري المكون من أكثر من 100 شخص، ومهمته الأولى والأخيرة هي حماية البابا والوزراء. وقد أنشئت تلك القوات في العام 1506، وتتولى منذ ذلك الحين مهمة حفظ سلامة البابا. وقد احتفل الحرس في العام 2006 بمرور 5 قرون على تأسيسه، ليصنف بذلك من أقدم الحرس في العالم. يضاف للحرس شرطة الفاتيكان، والتي تتكون من مجموعة من المتطوعين، حيث تتمحور مهمتهم في حماية أمن حدود المدينة، ومراقبة الحركة المرورية، والتحقيق في الحوادث. لكنهم لا يتمتعون بأي سلطات قضائية أو عسكرية، ففي حال حدوث جريمة داخل حدود الدولة تنقل العملية إلى الجهات الإيطالية، وذلك عبر طلب من الكرسي الرسولي. ويذكر أن المدينة لا تشهد أي جرائم كبيرة، وأغلب الجرائم التي سجلت فيها كانت سرقات بسيطة تطال بعض السياح. ولعل أغرب ما في الدولة أنها لا تضم أي أطفال، فالعدد القليل للسكان الذين يعملون أغلبهم بعقود قصيرة جعلها لا تضم أي طفل، ولا يوجد فيها أي مدرسة أو جامعة. كما اتهمت الدولة في السابق بالتغافل عن حقوق المرأة، حيث منعت النساء سابقا من فتح حسابات بنكية فيها، حتى تم تغيير ذلك القرار في أوساط القرن العشرين. واقتصاديا فتعتمد الدولة على حساباتها المصرفية في الخارج، والتي تعود لها بفوائد سنوية. كما يتم جمع المال من السياح من خلال دخولهم للأماكن التاريخية وشراء بعض التحف التذكارية، والتي تصنع جميعها داخل أراضي الدولة. ويذكر أن الدولة تعتمد على إيطاليا في الغذاء وإيصال الكهرباء والماء والغاز، ما يجعلها تفتقد لأي موارد طبيعية فيها، لتكون بذلك ووفق إجماع كل الزوار أغرب دولة على وجه الكوكب.